طفلي وأنا، كل يوم معلومة طبية من مصادرها الموثوقة بلغة سلسة. طفلي وأنا عبر أجيال مع أخصائية الأطفال وحديثي الولادة سما برغوثي. أهلا وسهلا بمستمعي ومستمعات أجيال عبر منصاتها المختلفة. من الأشياء المزعجة عند الأطفال السعلة، والأهل بيكونوا حابين يريحوا الطفل منها ويعالجوه بسرعة. فكيف ممكن نساعد الطفل إنه يتخلص من السعلة؟ السعلة عادة بيكون سببها فيروسي. بهاي الحالة مهم نحكي أول معلومة إنه ممنوع نستخدم أدوية السعلة عند الأطفال تحت عمر 6 سنوات، لأنه بهذا العمر ممكن يكون إلها مضاعفات جانبية خطيرة على الطفل، بالإضافة لأنها ما بتفيد في معالجة السعلة مثل ما بتعمل عند الكبار، فبلا من هاي الأدوية. طيب شو الطرق البديلة؟ أولاً ممكن نستخدم قطرات الماء والملح للأنف. ممكن كمان نستخدم تبخيرة الماء والملح. والسوائل الدافية يشربها الطفل تحت عمر السنة. بتقتصر السوائل الدافية على الحليب، أكان الصناعي أو حليب الأم. وبعد عمر السنة ممكن نستخدم الأعشاب. بعد عمر السنة كمان ممكن نستخدم العسل. العسل مثبت علمياً دواء فعال للسعلة، بس ممنوع نستخدمه قبل عمر السنة. فممكن نعطي الطفل الأكبر من سنة معلقة أو نصف ملعقة عسل يومياً، بيساعد الطفل على إنه ينام منيح وما تزعج السعلة أثناء الليل. استنوني بحلقة جديدة من طفلي وأنا حتى نحكي عن مواضيع بتتعلق بصحة الطفل.